الغزالات، اهلا وسهلا بكم معايا مرة اخرى في فيديو جديد او vlog جديد ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا انا دابا في l'autoroute غاديين لواحد البحر. صراحة اول مرة غنمشي ليه. شنو سميتو؟ كيقولوا ليه الداهومي، والله ما عرفت، في طريق بوزنيقه، وقلت نشاركوا معاكم. donc كما كتشوفوا راه l'autoroute déjà عامرة الناس، يعني خارجين. كما كتعرفوا راه بداية العطلة دابا. نتمنى لكم عطله سعيدة يا ربي. ان شاء الله نوصل ليه ونشارك معكم فين كاين وكيف داير والماء ديالو، يعني la plage ديالو واش ما فيش الماج بزاف على ود الوليدات وهذا. خليكم معايا ما تمشيو فين ان شاء الله. كيف كتشوفوا انا دابا في التأكية، قراب للمحمديه تقريبا. دابا فتنا المحمدية، وصلنا l'autoroute ديال هذا ال péage ديال بوزنيقه، ياك بوزنيقه فين تيكون، فين تتخلصوا. عامرة غتشوف جواز. زكريا. كي كلاكسون. كيف كتشوفوا بقى واحد 400 متر على بوزنيقه. طريق عامرة، الناس خارجين ما شاء الله بالوليدات. هذه الدخلة اولا طلعت بوزنيقه، ها هي. طريق البحر طوبي. شوف الضوحه شي واحد كبير. شوف ليها وهنا كما كتشوفوا ناخذوا الضحى بواحد ديال داك العام، نسينا بلا خسر حتى لدابا. قلنا في الطريق ديال البحر غادي يكون، donc كيشري لها با في واحد. زوينة الطريق ديالها الصراحة، طريق البحر ديال بوزنيقه زوينة. انا هبط دابا باش نشوف. هذوك راهم كبار مني، راهم كبار، كبار بزاف. هذوك شحال دايرين؟ ها هما اللي خدينا صافي. خلي هذا كبير. بدا شي واحد. donc خدا ليهم و مشيو دابا. الناس في هاد الطريق اللي وريتكم ديال البحر، اللي بغى يمشي للبحر د بوزنيقه كيشد ديك الطواله. انا هنا درنا كاينه واحد ال rond-point درنا معاها. الله. على اليسار و ندخلوا في piste باش نخرجوا. غندخلوا في piste باش نخرجوا في هذا البحر اللي سميتو الداهومي. déjà كنسمع به انا، هو كيمشي ليه مع صحابه، ولكن انا صراحة ما عمرني ما مشيتش. هي الدخلة خليك. ياك ما هي؟ ها هي واحد القنيطره، واحد القنيطره صغيرة الشارع ندير منها. فين كاين سلام؟ Hello. غادي. هادي هي الدخلة ديالو جهة كابانو. Wow. Wow. دابا كيف شفتوا البنات، هذا دابا غادي يكون نقي. علاش؟ لان اللي ما عندوش طوموبيل ما يوصلش، خص ضروري يكون طوموبيل، لان كما كتشوفوا ال piste وغير الكابانوات بحال الشكل ديال طاماريس جوج، حتى هي لما كانتش طوموبيل ما كتوصليش للبلاصه. كما شفتوا les cabanos هنايا، حتى هنا اللي بغى يكري دايرين 400 500 درهم، كيبداو من 400 درهم حتى 1200. حتى 1200 درهم الليلة. كابانو ولا كان مزيان. الليلة ياك. والله يسهل على الجميع، علينا وعليكم يا ربي. كيف كتشوفوا هادو هما les cabanos. شو هذا؟ هو الطوموبيل، شو كابانو؟ قالت لك. والله لا. العود هذا كاع. شوفوا هاد البنات هاد الكابانو غير بالعود. كاينه الدخلة دايرين من هنا. les deux ولوج étages. الى الشاطئ الشام من هنا الا بغيتينا نمشيو. ولكن واش غدوز لك الطوموبيل؟ لا، كنبلاصيو هنا على ال parking. ويلا نمشيو. الناس شوفي ناس، شوفي تبارك الله، شوفي شوفي في ناس لا. الطوموبيل. ها هو اللي قلت لك، قال لي. هادو اللي قال لك 500. 500. زوين زين. طيب. هذا راه مصلوح. هذاك اللي ما نصلحش على. كنا بلاصينا لهي، درنا stationna الفوق شوية ولقينا هاد البلاصة هنا، كاين هاد الواد وكاين الصخر، جبناها قال لك ال gardien كتظلل شي شوية باش ما تبقاش سخونة. ودابا غادي نمشيو نشوفوا البلاصة فين غادي نجلسوا، هانتوما معايا. ودابا كما كتشوفوا البنات انا وصلت la plage، كما كتشوفوا خاوي نقي بزاف الصراحة. وهذه كما كتشوفوا راه الوحدة د النهار، يعني ماشي الصباح. فكما كتشوفوا الواحد اللي بغى يجي يجيب الوليدات، نقي، الطريق ساهله ما بعيداش بزاف، هكا تكون عائلة علاش لا يقيلوا فيه. وكاين فيه حتى الكرا كما شفتوا les cabanos راه فيهم ثمن مناسب الناس اللي كتكري. ايوا وهذا ما كان، حنا قررنا نجلسوا هنا، يلاه قادينا ال parasol وغنجيبوا الكراسة. خليتكم على خير، الا كان شي جديد هكا راه نبارطاجيه معكم ان شاء الله. دابا البنات 5 د العشية يا ضحى، طلع البحر شوية لكن زوين الجو فيه صراحة، واخا هكاك ما فيهش الماج بزاف، ما كاينش الماج بزاف، يعني كيعوموا الوليدات اولا حتى الناس الكبار كيعوموا مرتاحين. انتم كما كتشوفوا. جبتي les palmes؟ ها هو اسلام. يديروا حتى l'animation بالليل اولا دابا شوية غيطلقوا الموسيقى وداكشي الناس اللي كيخيموا. دابا البنات صافي جمعنا حوايجنا وجايين في حالاتنا، غاديين في حالاتنا. صراحة داز نهار زوين، اولا ماشي نهار عشية لان وصلنا حتى للوحدة تقريبا. عجبنا البحر بزاف، يعني كنصحكم البنات به اللي عندهم الوليدات صغار وكيخافوا من البحر اللي فيه الموجه وهذا، فزوين زوين زوين بزاف. انا déjà ما كيعجبنيش، والناس صافي اللي ما مخيب. donc كنتمنى يعجبكم la vidéo البنات، كنتمنى تعجبكم حيت الصراحة عجبني. انا عادة ما كيعجبنيش البحر الصراحه، ما كنبغيش كيكون فيه surtout على الدراري كتخافي الموجه تكون هكا كثيره. هذا صراحة كيف ما شفتوا هذا ما فيهش الموجات بزاف، ما غارقش بزاف، يعني الوليدات كيعوموا مرتاحين. اللي بغى زعما يبدل الجو، اللي بغى مثلا يجيب وليداتو هكا شي نهير، كما كتعرفوا دابا العطلة الوليدات تيقنطوا العام كامل هما مساكن القراية والامتحانات وهذا، فعلاش لا، فكرة جديدة والواحد يبدل البحر عاوتاني. وكانت هذه نهاية la vidéo، الى اللقاء مع فيديو جديد ان شاء الله. كنسلم عليكم كلكم من هنا وكنتمنى لكم عطله سعيدة يا ربي، يرفع علينا ربي هذا الوباء ولا يعاودوا علينا يا ربي يا ربي يا ربي. الى اللقاء.